فكذبوه فعقروها नहीं तो फिर गलत पढ़ देंगे أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سورة الشمس مكية سورة الشمس مكية بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والشمس وضحاها पहला हाय दूसरा हाय والشمس وضحاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها كذبت ثمود सुमू नहीं है तो वेख के पढ़ना كذبت ثمود بطغواها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها إذ انبعث أشقاها إذ انبعث أشقاها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فقال لهم رسول
का ना नून खड़ी ज़बर नून अली ज़बर ना नाक़तल्लाहि व सुक़याहा नाक़तल्लाहि व सुक़याहा فكذبوه فعقروها فكذبوه लंबाई देखो فكذبوه فعقروها كذبوه فكذبوه فعقروها नहीं तो फिर गलत पड़ जाएगा फकज़्ज़बून लंबा करना बाद एक वेखा वाव नहीं है हाँ फकज़्ज़बूहु फअक़रूहा فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها ولا يخاف عقباها ولا يخاف عقباها दोबारा पढ़ो ولا يخاف عقباها